تحياتي لكل عم بيتابعونا عبر موقع الفن وحابين ومتابعينا بفقرة الأحلام. واليوم حنحكي عن رؤية الطائرة بالمنام. تدل رؤية الطائرة في المنام على عدم استقرار عم بعيش الرائي، وكمان الرؤية تدل على قلق وعدم اطمئنان، إن كان على الصعيد حياة أشخاص أو أفراد بالعائلة، أو حتى بالحياة المهنية، أو حتى بالحياة العاطفية. فالمرأة المتزوجة تدل كمان رؤية الطائرة في المنام على تقلبات وتغييرات في حياتها العاطفية، ولربما كمان التغييرات أو التقلبات تشهدها بمشاعرها أو بمشاعر الشريك تجاهها، أو لربما تكتشف أنه في علاقة مخبية بالسر، علاقة مخبية قد تطال أو تطال شريكها العاطفي. للفتاة العزباء تدل رؤية الطائرة بالمنام على خطر بحياتها مع الشريك أو حتى بحياتها العاطفية. وكمان للموظفين أو حتى للتجار ورجال الأعمال تدل على تأخير بإنجاز، أو حتى كمان تأخير ببعض الاستثمارات يلي كان ناطرها الموظف أو حتى التاجر. هيدي كانت أخبارنا، كان الفلكية أو حتى توقعاتنا السياسية أو حتى تفسير المنام لهذا الأسبوع. بلاقيكم بحلقة جديدة الأسبوع المقبل. بضلكم بألف خير. لكل على بالهم تواصلوا معي على 0961 71 77 85 86، والرقم الثاني اللي هو 0961 71 77 85 87. أنا جمانة وهب، ودعكم وبقول لكم ضلكم بألف خير وباي باي.